السلام عليكم مشاهدين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نصايبوا حريشات بالبلبوله كيجيو رائعين ولذاذين بزاف، كنتمنى تجربوهم. وندوزو للمقادير. عندي هنايا زلافه ديال البلبوله، عندي هنا جوج زلايف ديال السميده رقيقه، عندي هنايا شوية ديال خميره الحلوى، شوية ديال الملحة، شوية ديال السنيده، نص كاس ديال الزيت، وهنا الماء باش غنخلطو. غادي ندير في واحد الاناء ولا في بانيو البلبوله ديالي، وغادي نزيد عليها السميده، غنخلطهم شوية. وغادي نزيد عليهم ديك الملحة والسنيده والخميره، وغادي نخلطهم مزيان. هنا غادي نزيد واحد المعلقة صغيرة ديال الخميره الفورية نسيتها. صافي، ودابا غادي نزيد الزيت ديالي وغادي نبسبس السميده مزيان. صافي، دابا من بعد ما بسبست السميده ديالي مزيان غادي نزيد الماء بالتدريج، وغادي نخلي السميده شوية جارية. كما كتشاهدوا في الفيديو. صافي، ودابا غادي نغطي عليها ونخليها تخمر واحد شوية. واحد 2 دقائق بحال هكاك. صافي، دابا من بعد ما خليتها تخمر شوية غادي ندوزو دابا نكوروها، وغادي نفندوها في شوية ديال البلبوله مخلطه مع شوية ديال السميده. انا هنايا قديتها في واحد الغلاقه، تقدروا نتوما تقدوها في شي مول ديال الحرشه. كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو مقادين من الجناب. صافي، ودابا غادي نكملوا العجينة ديالنا. صافي، دابا غادي نديرهم في واحد المقيله. صافي، ونخليهم يطيبوا على راحتهم، وتكون البوطه مجهده شي شوية باش يطيبوا دغيا. ها هما من بعد ما تحمروا ليا من واحد الجهة قلبتهم على جهة اخرى، كيجي اللون ديالهم مذهب ورائعين المذاق في المذاق ديالهم. كنتمنى تجربوهم، كيجيو واعرين صراحة. هذا هو الشكل النهائي ديال الحرشه ديالنا. ممكن تقدموهم مع شوية ديال الزبدة وشوية ديال العسل، شنو كتفضلوا نتوما. كيجيو لذاذين بزاف وكنتمنى تجربوهم، والى الفيديو القادم ان شاء الله.